خبيزات ديالك مكاك باك شتيهم كي تيجيو. نحلو معاك اختي وحده. هادو غندير لهم العمارة. تبعيني. جيبي لي الدجاج قطعية طريفات، فخض صدر اللي بغيتي، سرع الله. الزيت بلديه راكي عارفه بقات فيها غير السمية. مليحة، شوية ديال الزعتر وديها على البوطه. ايوا اختي ملي كيطيب لينا هادشي شتيه، انا ما كندير لا بصله لا والو، عاد كنديروا شوية ديال هذا غير شوية، نحركوه، نردو عاوتاني المقله يتحرك واحد شوية، يندمج مع بعضياته وصافي. وغنبقاو نعمرو به الخبيزات ديالنا باش ما يجيناش الحشوه ناشفة. هذا هو علاش درت هذا شوية. يلا تقعدي صافي، نحيدوها من المقله نزيدو عليها شوية د الفرماج. déjà درت فيها واحد جوج حبات ديال الفرماج يلاه باش كاين، نزيد عليها شوية هذا وصافي اختي. كتجي اختي بحال هكا، شد اختي الخبيزه ها هي شتيها، هي كتخشي فيها الموس، ماشي اختي تترعيها بحال كراج علان، تيبقى فما واسع عي شوية جهد لا تدخل المعلقة، لا ترعتي اختي صافي كيمشي داك الديكور ديالهم. ها انت وتخشي غير بشوية. صافي وكديري عليها الفرماج ديكوري بها، كيجيو على هذا المنظر. صافي وتحطي. نكمل هكا حتى الاخر، الاخر مبخر. ايوا كيجيو اختي بحال هكا، تزرقت الوجه، تحمرت الوجه اللي بغيتي اختي. ها انت على مزوينات، هي مفشفشين خاويين من الداخل، magnifique prestige VIP. كي جاوك البطيبيطات تقولي عاوتاني لا انا من الاخر وانا من وسير اختي هاد الركعات اللي عفتك عليا.